اوا ديبلوم د كورة صاحبي، ديبلوم باش تبدا غير ديال الكره هو الاول اصاحبي. باش غادي تبدا خاصك تخلص واحد 4000 ولا 5000 درهم. منين نجيب لك انا 4000 ولا 5000 درهم وانا مجوج بحرام قاتل، كتخدم داك 100 درهم 120 انت وزهرك. كاين الشهر اللي ما تخدمش فيه كاع، كاين الشهر اللي تخدم فيه جوج سيمانات وتروح، كاين الشهر اللي تخدم فيه 10 ايام 15 25 تروح. واش انا داك الفلوس منين كندير انا نجمعها باش غادي نمشي ندفع لك؟ انا نخلص لك 4000 درهم في الشهر، في الدفعة الاولى نخلص لك 4000 درهم ولا 5000 درهم باش ندي واحد الدبلوم اللي نمشي نتشمش به في مدينتي. نقدر نخدم غير مع شي فرقه ما يجيب لي الشاء. علاش السي القجع نتايا ما تخليناش دير لنا انت عاوننا، انت دفعنا، حنا باغيين نديرو مدربين، باغيين ندفعوا للتدريب، فاتنا الحال. ما كره ولات عندنا باش تلعبها في هاد الوقيته غير بالزبانيه والمحسوبيه، خصك تكون بالعربية، فهمتي؟ دير لنا السي فوزي القزع، كنتمناو منك تلتفت لهذا الموضوع هذا، تحيد ديك الخلاص. حنا راه ما عندناش باش نخلصوا. عطيني ديبلوم الاول نمشي naviguer مع فيه في شي فرقه اخرى وندبر على راسي غير بشوية وندبر مصيري، فهمتي؟ ونجمع واحد البركة. مثلا شديت واحد الفرقة غادي نعاونها في المدينة، نشد لها قادر بداك الدبلوم نسير بيه، غادي ندبر مثلا من هنا واحد المصيريفه، وزيد انا كنبريكولي نقدر نحيد واحد 5% ولا 10% من داك المدخول اللي كنخدم فيه في تماره باش نجيبو لوليداتي. راه بحال باش كنجيبو الاكس في الشهر الدراري، ما عندكش تمشي غلط. اقسم بالله اللي ما عندوش شي لعبه الا راه بحال كنجيبو الاكس، والاكس ومشي من الراس راه كتعكل. اقسم بالله العلي العظيم الا روحنا الى شهر complet ما خدمتش فيه نهار، كندير انا نجمع 4000 درهم ونمشي نعطيها العصبة باش ندير واحد الدبلوم وكذا. ما باغي نديرو ولا كان عندي رغبة باش نديرو، ولكن ما عنديش فلوس باش ندير. فوزي القجع تعامل معانا حتى نتايا وعاوننا ونعاونوا البلاد، وحنايا كلشي خدام كلشي مسير علاش كتكيو علينا في هاد الارض؟ ولا خصك.